كيفاش صايرة العملية بالضبط؟ شنو حكاية هالعصابة هذه متاع سرقة الكراهب؟ حلال الكراهب، تقرير مروى محجوب. تمشي لواحد من المراكز التجارية الكبيرة، تدخل كرهبتك في الباركينج، تهبط منها وانتي متمائل، تسكرها وتعمل لي سينيال الكل اللي تأكد إنها مسكر. كاميراوات في كل بلاصة تخليك متهني وتاخو وقتك وانتي تقضي. أما اللي باش يصير العشرات الكراهب حاجة عمرها ما صارت في عالم سرقات السيارات. كيفاش تسرقت العشرات من الكراهب في باركينجات برشا مساحات تجارية كبرى؟ كيفاش تتحل رغم إنه مولاها يسكرها بنظام محكم؟ الحكاية بدأت في جوان 2020. محاضر سرقة كراهب غالية برشا تورد على مركز الأمن الوطني بسيدي داوود. المكان هو نفسه باركينجات المساحات التجارية الكبرى. الطريقة الغامضة هي بيدها. بالنسبة للسرقات هذه ظاهرة جديدة بدأت من بعد الكونفينمون ديريكتومون في لي غران سيرفاس، في الفضاءات التجارية العامة بصفة خاصة، انه تجي شكون يتعرض للسرقة لا فما لا اثار خلع، لا فما لا بصمات، لا فما حتى شيء. دونك الدارية اون ديري عبد قال افتح يا سمسم تحلوا الباب. مرة اثنين ثلاثة كثرت الظاهرة هذه، ركزنا معها. رئيس منطقة كلف فريق قيادتي انا باش خدين المهمة هذه. قعدنا نتبعوا في الكاميرات سيرفايونس تاع الكاميرات. لاحظنا وجود ديما في كل سرقة فما انسان يستعمل في التليفون بجنب السيارات. ركزنا معاه نلقاو فما عبد اخر قاعد يحكي معاه، ديجا موجودين في الفيزيوناج يحكيوا بالتليفون. بعد فجأة السيد اللي كان يحكي معاه بالتليفون يمشي يطلع في كرهبة. الضحية يأكد في كل مرة إنه سكر كرهبته، سمع صوت التسكيرة متاعها وشاف وتأكد من الإشارات الكل اللي تعطيهم الكرهبة وقت تتسكر. الأمن يعاين حتى أثار خلع. الكراهب تتحل بطريقة غريبة وتتسرق في ثواني وفي عز النهار. الأمن قرر إنه يتبع من غرفة المراقبة الموجودة بالمساحات وين تسرقت أكثر من كرهب، ويرجع للسجلات القديمة، وهكا بدأ يتعرف على الأطراف. أما حتى شيء ما هو باين في الكاميراوات، لا ماتريال في ايديهم ولا حتى شيء ينجم يكون يعاونهم باش تتحل الكرهبة. ميلا كيفاش كانوا يعملوا؟ المرسى 5 جويلية 2020. الأمن يلقي القبض على زوز من العصابة هذه، العصابة اللي باش تكشف واحدة من أغرب طرق سرقة السيارات. العصابة تتكون من 3 أشخاص. مراد كما باش نسميه 47 سنة عاطل عن العمل. رضوان 32 سنة عاطل عن العمل زاد. أما زعيم العصابة والراس المدبر هو معز كما باش نسميه 52 سنة عاطل عن العمل وأصيل منطقة المروج، محل 7 مناشير تفتيش في قضايا سرقة. رضوان ومراد يكشفوا لأول مرة طريقة غريبة وما تجي على بال حد استعملوها أشهر في سرقة الكراهب، ومش أي كراهب. وهذا كيفاش كانوا يعملوا بالضبط. رضوان ومراد ومعز كانوا يتلاقاو كل يوم. التخطيط لازم يكون دقيق، يحدوا البلايص اللي باش يسرقوا فيها ومش أي بلاصة، الباركينجات. وهذاك علاش كانت الأدوار بيناتهم تتقسم بدقة كبيرة. واحد يتكفل باختيار البلاصة اللي الكاميراوات فيها ما تلقطش الصورة من قريب، وواحد يستنى الضحية يدخل بكرهبته للباركينج، يقف بجنبه ويعمل روحه يحكي في التليفون. والثالث لازم يرافق الضحية لوسط المركز التجاري ويتبع خطواته أول بأول. أما شنو الطريقة اللي يعملوها باش يحلوا الكراهب اللي كانت مجهزة بنظام غلق محكم برشا؟ السر الكل في اللاباري هذه اللي تشوفوا فيها. لا هي كوموند تحل الباركينج ولا هي جهاز إلكتروني تبع تليفون. اللاباري هذه اللي تشوفوا فيها هي اللي كانت تحل الكراهب الكل بطريقة غريبة. كي قعدنا نتبعوا في لي فيديو نلقاو عبد عنده كل حاجة ينزل عليها كي لاباري. مشيتنا بغانا كيف حتى لاباري ماهيش حاجة جديدة علينا. قعدنا نتبعوا، صرنا كمين للعباد هذوما وقينا القبض عليهم، اللي هما عصابة تتكون من 3 أطراف. زوز تمكنا منهم، طرف ثالث قاد بحال فرار.
الزوز هذوما هما اللي عطاونا كل شيء، عطاونا منين نجيبوا لي زاباري. عشرات سرقات في تونس الكبرى الكل، خاصة في الضاحية الشمالية. هذوما اعترفونا بالسرقات اللي تمت في الضاحية الشمالية الكل محسوب. وقت اللي الضحية ينزل باش يسكر كرهبته، معز كان ينزل على الماكينة اللي في يده في نفس الوقت، الماكينة اللي تشوش على نظام الكرهبة وتخليها تعمل السينيال كي إنها تسكر، أما هي ما تتسكرش لأنه لاباري هذيك شوشت على النظام متاعها. يدخل الضحية وواحد من العصابة يتبع، ومعز يتكفل بسرقة كل شيء في الكرهبة، ينجم يخرج بيه قدام الكل وحد ما يشك فيه. عملية ما تفوتش دقايق، فلوس، بيسيات، بورتابلوات وأي حاجة تنجم تتهز يهزوها. الأمن أول مرة يكشف الطريقة هذه، اللاباري اللي تشوفوا فيها هي جهاز يستعملوه في حلين لسوسور، لازم يكون مبرمج على كل حاجة باش يحلها، ووقت ما تتمش برمجته يولي يقوم بمهمة التشويش على الكراهب هذه. شخصيا جربت على سيارتي وجربت على سيارات اخرين. وميم طون انت تعمل السينيال، تنزل على الكوموند باش تسكر، تعطيك سينيال، يشعل الكلينوتون يشعل تعطيك سينيال وتعمل لك الحس التسكير والكهرباء ما تسكرتش. لي زاباري هذوما يجيو دو تيل فاصون يخدموا لي سوسول، مي ما تمش البرمجه نتاعهم. كي ما تمش البرمجه نتاعهم يكونوا يعملوا كي تشويش على لي زاباري الاخرين. هذا فيديو حصري للمجموعة في واحدة من عمليات السرقة اللي قاموا بها واللي ترجع لتاريخ جويليا 2020، وهذه صور حصرية للي زاباري اللي استعملوها العصابة في جملة السرقات متاعها. يقولوا إنهم جايبينهم من الجزائر، أما الماكينة هذه اللي تم حجزها لدى فرقة الشرطة العدلية بأريانا الشمالية تقوم بنفس الوظيفة وتتباع في تونس. حاجة خطيرة برشا خلت الأمن يعمم على المراكز التجارية الطريقة الجديدة هذه والماكينة، ومعها صورة المفتش عنه معز. زوز شبان معهم طرف كاهل قدم في العمر، وهو اللي يجيب لي زاباري، هو اللي يخدم ديجا. هذا كشفنا على الهوية نتاعو في نطاق الأبحاث، لقينا محل عدة مناشير تفتيش لعدة وحدات أمنية، من ضمنها من غير ما نسمي لك خير، كلها في مجال السرقات. إنسان متمرس في السرقة من قديم، معناها حتى كي تشوف صفيحة السوابق نتاعو تلقى إنسان معناها محل سوابق كلها في مجال السرقات. لاوين 23 مارس 2021 مركز الأمن الوطني بحدائق كرتاج يلقي القبض على معز، الراس المدبر العمليات هذه، في يده الماكينة ومتلبس في عملية سرقة واحدة من الكراه في باركينج مقابل محلات تجارية كبيرة. معز هو زيد استعرف بالسرقات اللي وصلت للعشرات بين جويليا 2020 ومارس 2021. تنبيه على بشدة على أصحاب المحلات إنهم يقيدوا الهويات نتاع العباد اللي تجي تطلع في مفاتح بالطريقة هذه، سواء مفاتح سيارات سواء مفاتح تاع سوسول، يقيدوا فيهم ويصدروا لهم بشهادة تسجيل السيارة إذا كانت سيارة، وإذا كانت منها دار يجيبوا لهم بطاقة تعريف باش يعرفوا شكون الهوية نتاعهم. عصابات سرقة السيارات كل مرة يطوروا في طرق السرقة متاعها، أما الحاجة الأخطيرة واللي لازم تتضبط بقانون هو بيع لاباري هذه لأي شخص من غير حتى معطيات ومن غير ما يتم برمجتها، حاجة تنجم تتسبب في عشرات السرقات إذا ما يتمش ضبطها.